هاد راما؟ شو عم تعملي؟ ماما حجاب مو لابق لي؟ ايه لابق لك، بس يعني شو عدا ما بدا؟ ما في شي، هيك حابة احط الحجاب وحطيته. بس يعني أنا مستغربة. طيب لابق مع ثيابي؟ حلوين؟ ايه حلوين. انتي وين رايحة؟ شو بنا ماما؟ مو قلت لك بدي اروح احضر مسرحية رفيقنا غسان؟ ايه تذكرت. تروحي معي؟ لا حبيبتي أنا تعبانة وبدي نام. اسمعي، بتطلبي مكتب التاكسي بتخليه ياخذك ويرجعك، فهمانة؟ okay هلا بدق له وبتفق معه، تكرم عيونك. ماشي يلا. صاير أزعل لا؟ ايه ابو اللول كيفك؟ اهلين شادي.